هو ده. تعال يا أبو صالح. غيرة الاقران. هو ده. غيرة الاقران بيمسكوني وانت بتضرب. لا. سبحان اللي ثبتك في بطن حصة 9 شهور، اسكت. طيب. انا ماني مستاهل. في الثلث الاخير من الليل عاوزها من طيب، الحين بس بسمع يا رجال يا ده منك. لا مرة ما بصدق ذي. يا قط بس خليني اتكلم يرحم امك. وش كذا انت وجهك اعطيك واحد يطير الحين حجانك الحين. امسك والله فين بيجر فيه عرق، امسك. الله يسد حلقك، استغفر الله. اسكت. اسمع انت وياه قاس. تعال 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 ولا تعال. قسما بالله عيالها ب 400 ريال. الله يسد. وقف هنا وقف هنا وقف هنا، اطلع هنا خلاص. تعدل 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 تعدل، اجلس. اص ما دخل، اجلس اص. خلاص اسكت انت، ثوبك المصمك ذا. اص خلاص خلاص اص. استاذ صح. صل على النبي. صل على النبي. اعلن طيب مو وقتي ازعاج. خلاص يا رب يا رب. بعاني زي الكوريا. يلا يلا حد شوي. خلاص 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 والله مرة طلعت على.